لحلیم العذاب و شدت عمل طول البلاء و مدت فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأذجن إليك بين أهل هذا جيجل عملي ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادين لك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال عارفين يا غياث المستغيثين يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتك وذاق طعم عذابها بمعصيتك وهو بسبيل أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسانه لتوحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك أم كيف تؤلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يورق ليبها وأنت تسمع صوتها وترى مكانها أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتغلغل بين أطباقها وأنت تعلم صدقها أم كيف تزجر زبانيته وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به المبيدين من برك وإحسانك فباليقين أقتل لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد ما نديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكن لك تقدست اسمك أقسمت أن تملأ من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها الموندين وأن تجل الثناء
قلت مبتدا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقذية التي أتمتها وأكمتها وغلبت من عليها أجريتها هب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل أملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أذرته وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين